ابل بتشيل منفذ اخر من الايفون، واليكسا تقترح لعبة خطيرة جدا ممكن تسبب حرائق على طفل عمره 10 سنوات. واخيرا فوربس تنشر السبب الصادم خلف اسعار هواتف الشاومي الرخيصة رغم جودتها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخوكم فيصل السيف. ومع تقريبا نهاية العام الميلادي نقدر نقول انه هذه حلقة الاخبار الاخيرة في هالسنة، بس هل حتكون فعليا الاخيرة هنا؟ حنشوف بإذن الله. الحلقة الجاية بتبين لنا أشياء كثيرة، بس خليني أركز اليوم وأقول أنه برنامج أول بأول يجيب لكم آخر أخبار التقنية ويخليكم على اطلاع بجديد التقنية من حول العالم وأيضا من الوطن العربي. نمر بالذاكرة على عام 2022 وبعض الأشياء المميزة اللي مرت علينا. حيكون هذا الأمر في نهاية الحلقة، فلا تفوتكم هال 10-15 ثانية اللي نهاية الحلقة مضبطين لكم إياها. أهم شيء تأكدوا أنكم معنا، استمتعوا، وإن شاء الله كل شيء يكون جدا رايق. وابدأ على طول بالخبر الأول، واتكلم أنه الحلقة الماضية تكلمت عن قصة رسمية عن ال NFT اللي كان المفروض يباع ب1,000,000 ريال ومباع ب40,000 ريال فقط، ورابطها في نفس صندوق الوصف. لأن نتكلم من نفس السالفة وذكركم نهاية الحلقة. الحين بعطيكم خبر ثاني. تخيلوا انه اول رسالة SMS في التاريخ انباعت بتقنية ال NFT مقابل 150,000 دولار. الرسالة بعتها شركة فودافون المالكة للرسالة في مزاد خيري في باريس. الرسالة عمرها 29 سنة، وكانت من أحد مدراء فودافون لزميله يهنئوا بنهاية السنة والأعياد حقتهم. ووفقا لفودافون فالمبلغ كامل راح يتم التبرع فيه للجمعيات الخيرية. ما أدري من مين اللي رايحين مع نفس ال NFT، لأنه جالسين نشوف كثير شركات ومشاهير جالسين يقدمون أمور منوعة ويبيعونها ك NFT Non-Fungible Tokens بأسعار غير منطقية. أغلب التوقعات تقول إنه جنون ال NFT راح يخف بشكل كبير خلال السنتين أو الثلاثة القادمة، وراح يبدأ استخدامها بشكل عقلاني أكثر بين المستخدمين. أتمنى نشوف الشيء هذا. عبد الله يسأل يقول فيصل لابس ساعتين. يا معك حق، كويس انك قفطتها. فعليا في ساعتين لابسهم، واحدة من جارمن وواحدة حقت ابل الأخيرة. كل واحدة منهم قاعد اختبرهم حاليا على دقة امور نقدر نقول مرتبطة بالصحة. القياسات اللي تسويها ساعة جارمن كثير قالوا لي عنها انها مرة دقيقة ورايقة، فقلت ليه ما اكد بنفسي هذا الموضوع. الحين في شيء صادم اكتشفته، انه مع الجارمن وحساس قياس التوتر والستريس لقيت نفسي مرة تعبان. الساعة تقول أنا أموري طيبة ما فيني شيء، بس الساعة تقول أيضا من قراءاتها أنه عندي ستريس عالي، ما أنام كثير، واللي شفتوه على الشاشة فعليا قراءات من نفس التطبيق حق جارمن. المهم التجربة النهائية بتجيكم قريب بإذن واحد أحد، وخلينا نكمل في الأخبار. وشركة أوبو اللي تسجل براءة اختراع ل3 هواتف جديدة قادمة، كلها بشاشة خلفية عند الكاميرات. أحجام وتصاميم هذه الشاشات تختلف، شفنا الدائرة والمربع والمستطيل يتم استخدامهم على الجهة. وأغلب التوقعات تقول أنه أوبو جالسين يسوون هالحركات لأنهم يشوفون أنها هي المستقبل اللي في النهاية كل الشركات بتلتفت له، وبكذا بيضطرون المنافسين يدفعون لأوبو مقابل هذه البراءات. ولازم أذكر هنا أنه أوبو تعامل نفسها أنه هي شركة تقنيات، تصنع تقنيات كثيرة، تطلع أشياء كثيرة في عالم التقنية المرتبط بالهواتف الذكية وغيرها، وبالتالي تتيح للناس أنهم يطبقوه وبس. ريم تسأل وش رأيكم في التغليف الحراري؟ عن نفسي لقيت التغليف الحراري ممتاز في بعض السيناريوهات. لقيت انه يبين لي الجسم الاساسي للجهاز، النحافه اللي موجوده في الاجهزه الذكيه دائما تصير موجوده عندي، يعتبر حفاظ على الاستثمار ممتد. استخدمت التغليف الحراري وما زلت استخدمه على الساعه الذكيه، واستخدمه ايضا على الايباد بانواعه، وبالتاكيد على الجوال. اللي بالنسبه لي استخدمه هو البي ماسك، ما شاء الله عليهم هنا عندنا في السعوديه. ما جربت انواع ثانيه، ولكن انا ما بين التغليف الحراري وبعض انواع الاغلفه الرسمية اللي من شركات معروفة، وبالتالي أعرف أنه استثماري محمي. وعلى حسب طبيعة الجو والمكان اللي بكون فيه أحيانا أغير الغلاف الخارجي عشان أكون حامي استثماري بإذن الله، وأكون مستانس أيضا بالتقنية وامتدادها معي. شاومي من أكبر الشركات المصنعة للهواتف عالميا، وتحتل المركز الثاني وراء سامسونج، ومتفوقة على أبل. بس في سؤال يدور في أذهان البعض، اللي هو على الرغم من أن جودة الهواتف حقت شاومي عالية، إلا أنه أرخص بكثير بفارق ملحوظ من المنافسين، بالذات سامسونج وأبل واللي تفوقت عليهم شاومي. تخيلوا أن شاومي تأخذ نسبة أرباح قليلة من كل هاتف تبيعه.
ابل على سبيل المثال تكسب ما يعادل 40 الى 65% من قيمة الايفون اللي تبيع، والسامسونج تقريبا نسبتها متشابهة، اما الشاومي فتربح تقريبا على كل جهاز 10% فقط. طبعا لما نقول هذه النسبة نعرف انه فرق جدا كبير، يعني كيف قدرت تكبر وتوصل اللي وصلته الحين؟ للأسف وحسب فوربس فالسبب هو خصوصية المستخدمين، وتستفيد منها الشاومي في تسويقها، وبكذا تقدر الشاومي انها تعوض قيمة الأجهزة المنخفضة من ناحية أخرى، وهي الاستفادة من البيانات الخاصة في المستخدمين. والكلام هذا من فوربس مو كلامي أنا. والفكرة أيضا يمكن الكلام برضو ينطبق فقط على السوق الصيني، لأن السوق الصيني والبيانات حقت المستخدمين هناك وتعتبر شيء جدا كبير، فبالتالي يمكن يتم استخدام هذا الأمر تسويقيا بشكل سلبي ضد شاومي حاليا. فلا نستعجل، خلينا نكون مرة أذكياء في التعاطي مع الأخبار اللي قاعدة تطلع لنا من الأخبار أو الإعلام الأجنبي اللي يقول لك هذول الأعداء يسووا كذا وهذول الشركات تسوي كذا. لا، خلينا ننتظر ونشوف الحقيقة، نشوف رد الشاومي وهل بالفعل هم قاعدين يتعاملوا مع بياناتنا بشكل كامل. ومستخدمين الشاومي اللي حول العالم، هل انتم شفتوا شيء زي كذا موجود في جهاز الشاومي الخاص فيكم اذا كنتوا تستخدموا المتصفح حق الشاومي؟ على القناة بتحصلون فيديو لتشكيلة ماوسات متنوعة من هايبر اكس، الاحترافية والخفيفة والجميلة وايضا المخصصة. كمان عندنا هذه القاعدة الضخمة اللي تمت مراجعتها وفيها اضاءات RGB، نتكلم على شيء مخصص للمحترفين واللي يحبوا بالفعل يكونوا رايقين ومتميزين. المساوئ وايضا المحاسن كلها ذكرتها في الفيديو موجود على القناة. في مشكلة كبيرة صايرة الآن بخصوصية مع أليكسا في بريطانيا. في طفل عمره 10 سنوات سأل أليكسا وش في تحدي جديد أقدر أسويه؟ أليكسا قالت له The Penny Challenge، تحدي القرش البني، وهو تحدي خطير جدا ومجنون وما ننصح أحد أصلا أنه يسويه لأنه ممكن يسبب انقطاع كهربائي أو حريق. أصابع الاتهام تهاجم أليكسا حاليا أنها كيف نصحت الطفل بمثل هذا التحدي، وين أهله ما حد سأل. بس المهم مو شرط طفل، يعني هذا تحدي ما ننصح فيه أبدا لأي شخص. لازم ما ننسى أنه أليكسا عبارة عن ذكاء اصطناعي والأخطاء واردة جدا، خصوصا أن الذكاء الاصطناعي يتعلم مع الوقت. وخطأ كبير من أليكسا، نعم، هل يستحق هذا الهجوم؟ حد انتوا قولوا لي. عن نفسي وجهة نظري أنه كل شيء موجود عندنا مرتبط بالذكاء الاصطناعي ولا مرتبط بالآلة ما نقعد نقول له سمعا وطاعة، لا، نصير ناخذ المعلومة نعالجها. ولو موجود عندنا أليكسا مساند شخصي في البيت لازم نقول أطفالنا وننبههم مو كل شيء تسمعوا منهم صح، ولازم نشرف أيضا. على فكرة يعني كل المساعدات الشخصية من الإعدادات حقت جوالكم اللي مربوط بهالمساعد تشوفوا تاريخ الأسئلة كامل اللي انسألته، أحيانا تلاقوا التاريخ مو كويس، بس المهم تقدروا تشوفوا كل التاريخ. عدة تعليقات يقولوا انهم ما حصلوا تطبيق مي تايم في متجر الاندرويد، وهذا كان من فيديو المي تايم. للتوضيح، تطبيق مي تايم يجي على اجهزة هواوي الداعمة لهذه التقنية والخاصية، زي الفيس تايم يجي على الايفونات وما نلاقيه على الاندرويد وما نلاقيه على اجهزة ثانية. هواوي يمكن مستقبلا تتيح ميزة المي تايم لشريحة اكبر من الناس. الكفاءة حقت التقنية لما اجربها على اجهزة شاومي والمنظومة حقتهم جدا رايقة، عشان كذا في الفيديو وضحت أكثر من مرة أنه منظومة هواوي والارتباط فيها يكون أجمل. إشاعة جديدة تقول أنه آبل في طريقها للتخلي عن منفذ جديد قد يكون في الآيفون 15. مو منفذ الشحن، منفذ الشحن ممكن يطول شوي معانا ويستمر. المنفذ الجديد اللي راح يودع الملاعب هو منفذ شريحة السيم كارد. نعم، آبل عندها نية أنه في المستقبل تصير تشتغل مع الشرائح المدمجة فقط. المسرب اللي سرب هالمعلومة يقول أن آبل تواصلت بالفعل مع كبار مشغلين الهواتف في أمريكا وبلغتهم أنهم يستعدون لهواتف ذكية تعمل فقط بالشريحة المدمجة، والسبب مثل ما قالوا مع منفذ السماعة توفير مساحة داخلية وتقدر من خلالها أبل تستفيد منها في أمور أخرى زي تكبير البطارية وإضافة أمور أخرى الله أعلم عليها. ما راح أنتقد وأقول خطوة سيئة أو جيدة، لأنه نعرف أنها لو تطبقت فالكل راح يطبقها. لذلك بقول لكم جهزوا أنفسكم من الحين للمستقبل للشرائح المدمجة، وفي العادة يكون الطريقة كالآتي: أكبر دولة عندها آبل الوصول لها
الولايات المتحدة الأمريكية. تبدأ شركة أبل بإصدار نسخ محددة من الآيفونات بشرائح مدمجة معززة بسعر أقل من السعر العادي بشوي، ولكن حيكون هذا الأمر مغري جدا للمستخدمين في الولايات المتحدة الأمريكية ولا شركات الاتصالات. وبالتالي ترجع بعض الآيفونات تطلع فيها الشريحة جاهزة من نفس المشغل بالشريحة المدمجة مبرمجة فيها. بالتالي يوصل الآيفون للمستخدم يفك من الصندوق والشريحة فيه وكل شيء فيه وعلى طول تجربة رايقة للجوال. الأمر هذا إذا بالفعل صار مع الآيفون 15 وعامل 24 حنعرف أنه تدريجيا يتم تطبيقه حول العالم، إلا إذا سوت أبل حركة سبق وسوتها أنها تتفاهم مع مجموعة مشغلين في كل بلدان العالم وتجيب معهم تطبيق فعلي لهذه الخاصية بيسموه بشكل mass deployment، تشغيل فعلي ضخم على كل العالم. ولكن هل حيقولوا أنه ما في خيار شريحة من الأول؟ ما أظن. الموضوع حيكون تدريجي لأنه شيء موجود لسنوات وسنوات ما حتقدر الناس تستغني عنه بسهولة، لأنه كل بلد عندهم البيانات لأنه في كل بلد في مشغلين، بعضهم طبق الشريحة المدمجة وبعضهم عندهم بيانات تثبت أنه ما انتشرت بين الناس، فكيف أجبرهم 100%؟ ونهاية الفيديو ونهاية هذه السنة مع حلقات الأخبار، خلينا نتذكر شوي بعض الحلقات أو اللقطات الغريبة. افكار ما لقينا شيء نسويه في الكيسات اللي نحط مسخن دجاج، والابتكار أكيد بيكون له جانب جدا كبير مع المستخدمين. إن شاء الله يستر ايش بيسخنوا فيه. الجوال، الجهاز الذكي، الموبايل، السلولر، وش سميتوه، هذا ما هو باب ثقة أبدا. وأكيد في نسخة بتجيب معالج كوالكم، وأكيد بنطلع بسواليف مرة ثانية كوالكم ولا إكسينس. آخر مرة واللي هي حقة العام 21 الإكسينس تفوق في نواحي عن كوالكم، وكوالكم تفوق في نواحي. يطلع لك موضوع الأسنان وتوقف لثانية ثانيتين، هذا أمر محسوب بالخوارزميات إنك وقفت. إذا حيقولوا الخوارزميات إذا مهتم، ما شدوا موضوع الأسنان إلا مهتم. ولكن إحنا أصلاً وصلنا في زمان نلاقي إنه الأندرويد الخامل أموره تمام، أو حتى من سامسونج من الشركات الرائدة يوازي نفس منظومة الاي او اس ونظام الاي او اس بقدرة الأمان وأيضاً بالخصوصيات اللي هي الورش اللي عندنا، اللي فيها نقدر نقول ورش، يعني الله أكبر إيش بتكون ورش فيها ورود فيها ضغط. فالفكرة عزيز صعب جدا تعقبك في عالم العملات الرقمية، لكن وش اللي غير رأيه بعد يوم واحد من سرقة هذا المبلغ؟ الكلام صدارة، ولا في أي شركة على هالكوكب حتقدر تكون عندها صدارة غيرنا. يعني أتوقع أنه بيجيه مبلغ جدا كويس، وللأسف المبلغ هذا طار بسبة صفرين. فعليا تخيلوا نصل لزمن أصحاب الشركات زي أبل تقول السيارة حقتك ما حتشتغل، ما جددت اشتراك. ليش لا؟ وش لا بنص بعد. بس تخيلوا معي لو شفنا الهيستوري، تاريخ المتصفح عندها الين ما وصل احمد قاعد يضحك كان يشرب مويه. يبوك ابل لاكثر من مره لاكثر من مؤتمر، فبالتالي صعب انك تقول الجهاز حيجي بعد 9 أشهر ما حيكون فيه التقنيه الحلوه ذي، لانه الهند اهم شيء لا ولا شيء. الهند اهم شيء بالنسبه للنثينج. المهم النقطه التقنيين، عشان كذا طب اياها اول باول. والحين خذوا هذه النصيحه، لا ترسلوا اجهزتكم للصيانه بالبريد. الشعار في جيمس وسحبوا انكم تجيبون صاحبكم حق كمال الاجسام اللي يقدر ينتفوا بشكل جدا قوي. يا جماعه بهوينكم شوي صلوا على النبي يا جماعه، هدوا شوي يا جماعه. هذه شركه رهيبه عندها اجهزه كويسه، بس مع كل التطور اللي عندهم احد اخر الاجهزه كان اسمه سامسونج جالكسي زي فولد 3 5G. الله يا رب العالمين ينفع بنا اجمعين، وان شاء الله يا رب العالمين كل سنواتنا وكل ايامنا كلها تكون خير وبركه. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. اشوفكم السنه الجايه باذن واحد احد مع انتهاء متوقع لهذه السلسله من هنا. اشوفكم على خير باذن الله، في امان الكريم.